مرحبا بيكم. النهاردة هنتكلم عن مرض خطير لو ما تلحقش بدري. اسمه السعال الديكي. السعال الديكي هو عدوى بكتيرية بتصيب الجهاز التنفسي وبتسبب نوبات سعال عنيفة خصوصاً عند الأطفال. في البداية الأعراض بتكون شبه نزلة البرد، شوية عطس، رشح وحرارة خفيفة. بعدها بيبدأ السعال الشديد، نوبات طويلة بتنتهي بشهيق عالي يشبه صوت الديك. بينتقل عن طريق الرذاذ اللي بيخرج وقت الكحة أو العطس. هو خطير جدا على الأطفال الرضع، ممكن يسبب مضاعفات زي الالتهاب الرئوي أو توقف التنفس. الوقاية بسيطة، التطعيم هو الحل وبيتاخد ضمن جدول التطعيمات الأساسية. ولو الإصابة حصلت، المضادات الحيوية بتفيد، والمريض ممكن يحتاج رعاية في المستشفى. تابعونا لمزيد من المعلومات الطبية البسيطة. ما تنسوش تعملوا لايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس.